ابوك لابو تراب. خلي اكمل. جواد ابن الجواد مسؤول لا، عليه. مين ابن القحبه ليش تغلط علي انت وقصي؟ ابن القندره ليش تغلط علي؟ ابن النعال، ابن بس امك انت لك مختار نايم بالبيت، سجلتي من الصبح. صباح انا متابع عليك. ابن القندره، ابن النعال. دقوم خواتك يا ابوي، نايمين من الصبح لليل بالبيت. ابن الزمار. شنو هذا كذب؟ بس للصبح. الخرا وسام. لحد هاي اللحظة. باكر افتح بث من الصبح وانيش خواتك نفر نفر. الشاشة لابو ردان، تفضل ابو ردان. شنو دا اكذب؟ شنو ما دا تشوفهم؟ هذا من الصبح لليل قصي فاتح بث شعليبي. ويحاربوني من افتح بث هالساعتين لين ماكو بس افتح بث يجي يدخل لي قصي ومقداد يريدوا همين بعد ياكلون. شنو تاكلون مال عمركم مال غيركم؟ ادخل لك، انا ادخل لك. هاي الشغلة تفتح البث، لا تفتح انا البث. ادخل لك ابن الزفره. لا أنا أدخل تفتح لك هيثم العار. انا ادخل لك. هيثم الطيس. أنا انت لك اخو بلعت. أنا أبوك لا ترى أبوك نيتشه لا. خيتك. صدق انت ترى مو مال اختك احترام. نيتشه. صدق مو مال احترام. انا على ابوك يا ابو الاحترام قسما ولا امك. بالله انت مو مال احترام على حكاية قصي، انت مو مال واحد كلب احترام. من كلب. كلب من كلب. والله كلب من زعيم كلب. خليني اكمل كلامي. وكل خرب تعال من ابن الزفره. النعال أبو لك انت حلاوة، اللي تسوي فيه، انت تخابرني جابك توصل انا تحسب قايدك، ابن انا الخرا. قايدك ونيتشه اختك. انت شو لك علاقة مقداد؟ مقداد يكمل ابو ردام. ابن العاره مقداد ابن الرعنه صوتك رعن. يكمل ابو ردام تحكي، كمل ابو خليني ردام. اكمل. تفضل. فاتحين بث لو ما فاتحين؟ انت جاوبني. الصراحة تشوفهم ما الله تشوفهم؟ شاهد علي، اذا اطب على التيك توك بيوم ما افتح يجوز كلها 5 دقائق، واذا ادخل زين ما مبين عندك، ما مبين عندك منو اونلاين منو فاتح بث؟ اقول لك شنو؟ شايفني انا فاتح بث؟ بس المهم احنا ما لنا علاقة، بس اريدكم ماكو مشاكل. ماكو مشاكل. انا من افتح بث مثلا افتح بيوم الماكو بسطيه، خصوصا من دخلت بالوسطيه. الشغلة بالليل الثانية يعني. ارجع اعتب عليك، اعتب عليك شخصيا. شوف انا صار ايش قد يمك؟ ما ايش قد عندي نقاط؟ 2000. ابو ردام. ها؟ انت يجي يوم كل ما يدخلون كل العمال. لحظة لحظة خليني اكمل، سوي لي كتم وصغر صورتي، خليني انزل انا، خليني انزل. ابو ردام. كلهم ذول العمال يصعدون يمك، تدز لهم طيارة وتجاملهم. انا شنو؟ انا ابن البطة السوداء. كل مرة مقداد ينضرب الف نعال ينتفل عليه وما يعترف. ليش تجمع؟ ابن النعال. ليش فتح نزله؟ وسام كاظم. ما كملت، ما كملت. ابو ردام هدي نفسك. قصي يدخل تجي طيارة، ما ادري هم already من الصبح لليل فاتحين بثوث. انا ما فاتح بثوث. انا لو اريد افتح بث طماع، ها. خلي يخلص ابو ردام لا، وتحكي يفتح بس. محمد. لو اريد افتح بث طماع من الصبح لليل تلقاني نايم بالبث واحصل احلى فلوس واسوي الف بلتيقه وشقه وضحك وكذا. كلهم ذول.